السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يا إخواني سنتكلموا عن طيور البتجي. هذه الأنثى عندها عام كامل وأنا بوكلها وبشربها. قررت خلال هذه الأيام راح أجوزها وإن شاء الله تنتج يا ربي. كيفاش تعرفوا الأنثى تاع البتجي؟ ثبتوا في المنقار. منقار لو كان لونه أبيض إنها أنثى، لو كان المنقار لونه بني أنثى، لو كان المنقار فيه الأصفر أنثى. الذكر عنده أنف الذكر منقار أزرق غامق أو فاتح. هذه الأنثى سليمة من الأمراض وكبيرة الذيل وخشنة، وهي بتحب قفص واسع. إن شاء الله نغيروا لها هذا القفص عن قريب. بنصحكم تربية طيور البتجي الذي يكون لونها صافي ونظيفة وناشطة، وهي بتحب المياه النظيفة. ثبتوا في لون المياه. بتحب التنظيف عشان هذه الطيور بتمسخ كثير. المغرومين بينظفوا ما يخلوا طيورهم موسخة. وإن شاء الله يا إخواني الكرام قابلكم لما هذه عصفورة البتجي ناخذ لها زوج باللون الأخضر مثلها. وإن شاء الله يكون هذا الفيديو أعجبكم إخواتي الكرام في كل أنحاء العالم.